ازيكم يا جماعة، معاكم فيديو جديد. طبعا العصافير اهي عاملين عشوش في كل مكان، وانا عملت لهم القفص ده وصورته في فيديو قبل كده بس ما جابش مشاهدات كتير، عشان كده قلت اما اصوره تاني ممكن المشاهدات تظبط المرة دي، عشان يعني تعرفوا القفص ده. طبعا انا معايا النتاية اللي فوق دي بسم الله ما شاء الله بيض، والدكر بتاعها هو الدكر اللي خدوده سودا ده، وهو ده القفص، ودي العصافير الكمية اللي عندي، وبسم الله ما شاء الله ابتدوا يشتغلوا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، متنسوش تحطوا اللايك والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.